محمية بطرف السلطة، المواطن المغربي كله محمي من طرف الدستور والسلطة. اللي دخلها هنا دخلنا حنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يخليكم. انا غادي قبل ما تبدا السي العلوي واحد الملاحظه مهمه جدا نظرا لاهميه هذه النقط اللي غادي نتداولوا فيها في جدول الاعمال ديال اليوم. كاين الناس كيتسناو وعندهم مشاغل وعندهم بزاف ديال الاشياء. الا بغينا نبداو في المناقشه ما عندناش حق. واش كيجي كيشوفي واش كيجي من العينه ديالك؟ لا هو وصلنا المعيوب في الدم. وصلنا الرئيسه والمدير ما غيسيرش يتجزا. السيد الرئيس غادي نحيدكم المدير ديالكم مش عندنا في مشكله ديال الرئيسه حاليا. انا مشيت عندها باش نقول لها ما تخرقيش الهوى بينك وبين المستشارين. قالت لي بعدي مني وما تهضريش معايا. هذه رئيسة. تفضل السي العلوي. السي العلوي كيصرف السيد الرئيس هذاك الاسبوعيه مدير بحالو بحال الموظفين يجلس ويبقى ساكت. الى السيد الرئيس يشوفك وغيشوف الوزاره راه ما عنديش المدير اللي ما كيعرفش يكتب الرساله يسكت. راه المدير كيقول لك شكون اللي كيهضر راه ما كنمشيوش بهالطريقه هذه. راه لا يمكن. المدير هو اللي يكتب. المدير هو اللي يكتب التصويت ديال النواب. هو اللي ما عطاش رئيس النواب. وانت عارف هادشي السيده الرئيسه. المدير هو سبق مع الموظفين. المدير هو سبق مع المستشارين ومع اللجان. والمدير هو سبق مع الموظفين. المدير عليه يجمع حتى تتضح على الطريق. تفضل السي العلوي. عندك شي مداخله؟ المدير اللي ولا كيستقبل لي فورنيسور الفوق ما كاينش فورنيسور في المقدمه ما يطلعش. لا دكتور نظام سلام واللي هو كان شي حاجه يخلصها راه باقي عباد الله كنسان. العمون هذاك العمون قردوا. شكرا للسيد الرئيس. اخواني اخواتي نتاسف جميعا عن هذه الاجواء المشحونه التي انطلقت فيها الجلسه الثانيه لدوره يناير 2023. وكان بالامكان ان تنطلق هذه الجلسه في اجواء جد عاليه كما كان يحدث سابقا في جميع المجالس. استغل هذه المناسبه بكل صراحه لاشكر السيده كنزه الشريمي على تضامنها ومساندتها للاغلبيه التي قاطعت الجلسه الاولى لدوره يناير 2022 وذلك من خلال عدم حضورها وعدم توقيعها على لائحه الحضور. وهذا يؤكد على ان السيده كنزه الشريمي ليست راضيه على تسيير رئيسه مقاطعه سيدي بليوك. فيما يتعلق بجدول اعمال هذه الدوره، الماده 106 تشير على ان الرئيس يقدم عند بدايه كل دوره تقرير حول الاعمال التي قام بها. في هذا الجدول لا توجد هذه النقطه، وبالتالي فهناك خلل معين في جدول الاعمال. الان لم نحترم جدول هذه الاعمال مع كامل الاسف، ونحن هنا بكل صراحه نتاسف. لماذا؟ لان انتهينا من السياسه، اصبحنا كنا منتخبين وهمنا هم واحد هو الدفاع عن مصلحه المواطن. وصحيح ان السيده الرئيسه دائما توجه اتهام لاعضاء المكتب واللجان لعدم القيام بواجبهم. مع كامل الاسف
نحن كنواب داخل المكتب توصلنا ببعض التفويضات، وهذه التفويضات هي مشلوله او معاقه تفويضات، بحيث تشير ماده من هذه التفويضات على ان النائب يمارس هذا التفويض بتنسيق تام مع رئيسة المقاطعة وتحت إشرافها، بمعنى أنه ليس هناك تفويض. والملاحظة السيدة الرئيسة اسمحي لي أن أقول بكل صراحة أن المجلس أخطأت كثيرا في توجيه طلبك للسادة النواب حول تهيئ تقرير حول الأعمال التي قاموا بها في القطاع المفضل لهم. بالله عليكم، هل نحن نواب داخل المقاطعة أم نحن عمال في مصنع أو معمل؟ وهذا المادة أعتقد المادة 139 تشير على أن رئيس مجلس المقاطعة هو من يجب أن يعد تقرير حول أعمال المجلس ويوجهها إلى رئيس الجماعة. على أي حال أتمنى أن نتجاوز هذه المرحلة وأن ندخل في سبيل الموضوع، مع العلم نحن ما لا أعرف هل بالفعل يتوفر المسار القانوني يعطي انطلاقة لعمل المجلس أم لا. وشكرا سيدة الرئيسة. السيدة العلوي السيدة الرئيسة أرجو أن يتسع صدركم باش يمكن لنا نمشيو بهذا الجزء، لأنه نحن الآن نلامس الإشكالية اللي كتخلي الإشكالات اللي كتخلي المجلس ديالنا حاج. السيدة الرئيسة من هذا المنبر نقول نحن لسنا فريق لكرة القدم باش يتقال لنا بأنه الناصري دار هذا المشكل. الناصري هو عضو كباقي الأعضاء، يعني لا نحمله أي مسؤولية، فهو عضو كباقي الأعضاء. بالنسبة لنا احنا اليوم الإخوان نحن لسنا قاصرين، احنا ماشي قاصرين، نحن قادرين على الذهاب بهذا المجلس الى الطريق الصحيح. السيدة الرئيسة مضت على انتخابنا اكثر من سنة ونصف كمستشارات ومستشارين بمقاطعة سيدي بيوت والى حدود كتابة هذه الاصوات. ما زلنا نتخبط في مسارات منتوية لا شكل لها، لكن ما يحس في النفس أننا نمثل مقاطعة سيدي بيوت المعروفة. دافع على واحد هذاك جبد الناصري سعيد الناصري قال لي هو اللي داير هادشي، لاقول قال لي راه ما كنحملوش المسؤوليه وين وتصلح بيناتهم. دابا هذا قال لهم مسك الناصري لان كتستمعوا معنا مشاهدينا وفي مشاهدين شوف تي في. الامور ساخنه بزاف هنا بمجلس المقاطعه. المادة الثالثة من قرار فتح باب الترشيح لمنصب مدير مقاطعة سيدي بيوت، القرار رقم 241 بتاريخ 14 يناير 2022، والذي تنص على ما يلي: تتلخص مهام المدير مدير المقاطعة وليس مدير المصالح كما يحلو للبعض تسميته على ما يلي: أولا تنسيق وتنشيط العمل الإداري بين مختلف المصالح التابعة للمقاطعة. بالله عليكم هل لاحظتم أي تنشيط للعمل الإداري؟ ومعنى التنشيط هو خلق حيوية وإحداث تغيير متجدد بنشاط واجتهاد تبقى به الإدارة. للأسف لا شيء واضح في مقاطعتنا هذه سوى الجمود واستعمال كوبريكولي لملفات سابقة، نسخ ملفات جديدة بملفات قديمة، حذف أسماء، حذف موضوع إلى غير ذلك. والنسخ ليس النسخ كل ما يفهمه البعض استبدال قرار بقرار آخر دون إلغاء القرار الأول. ثانيا الإشراف والتقدير لمختلف المصالح الإدارية التابعة للمقاطعة. فاقد الشيء لا يعطيه،
كم هي حصص التأطير التي قام بها السيد المدير؟ وما هي النتائج؟ وهل هو مؤهل لهذه المهمة؟ ثالثا، السهر على تنفيذ قرارات مجلس المقاطعة وتتبع مآل تنفيذ مقررات المجلس. سؤال للسيد المدير: كم هو عدد القرارات المتخذة من طرف رئيسة المقاطعة لمختلف المصالح؟ وهل عمل على تنفيذها وضبطها في سجل القرارات مرقمة ومؤرخة؟ وهل تم تنفيذها وما هو مآلها؟ رابعا، مساعدة رئيس مجلس المقاطعة في ممارسة الصلاحيات المخولة له. نعلم جميعا معنى الصلاحيات ونفهم جميعا معنى الممارسة، والمساعدة تكون في شقها الإداري من تقديم النصح والمشورة لتسهيل مأمورية السيدة الرئيسة إدارية طبقا للقوانين الجاري بها العمل. لا أن يتقمص دور السياسي وانحياز للون الحزبي للرئيسة، لا أن يكون طرفا في التجاذبات السياسية للمجلس، فهي تعرف مدا وجزرا وأن يتعامل مع النواب باحترام. لا داعي لذكر المراسلة التي تحمل عبارات كأن المستشار أو النائب موظف لإدارة المقاطعة، كاستعمال كلمة الغياب التام وغير ذلك كأنه استفسار. فقد كان حريا ألا تحرر الرسالة مقابل تقديم المشروع السيد الرئيسة عبر وسائل أخرى في طاولة حوار بين الرئيسة ونوابها، لا أن يقوم بتحرير المراسلة دون التأشير عليها متملصا من مسؤولية تحريرها بأساليب أكل الظهر عليها وجعل الرئيسة توقع عليها، وهي الرسالة برأسية مدير المصالح، حتى لا تتحمل الرئيسة وحدها مسؤولية مضمون الرسالة. السيدة الرئيسة، الوقت ديال المقاطعة رسالة. السيدة الرئيسة أدعو السلطات أنها تشوف الطواجن اللي كيدخلوا من هاد الريستورون اللي قدامنا، هي الطواجن تواتات منذ الإدارات القادمة، والآن كتدخل هاد الطواجن هادي فين كتمشي وكاين بساط للدجاج. شكرا سيدة الرئيسة. احنا كمواطنين مؤسف جدا، مؤسف. لان انا ملي كنردو نشوف الورقه كتكون هي النتيجه، والنتيجه ديال هذا المجلس اللي هو دابا يعني ماشي في المستوى بصراحه. دازت مجالس كثيره كانت اغلبيه كنا كنعرفوا كاينه اغلبيه وكاينه معارضه، وكنا كنتناقشوا كنختلفوا كندوزوا الامور. ولكن هذا المجلس انا اول مره نشوف مثل ثلاثه الولايات هذه ثلاثه، فعلا شيء مؤسف جدا. مؤسف ان تكون عندنا اغلبيه ما كايناش، مكتب ما كاينش، نواب مع الرئيسه داكشي ما كانوش، واكثر من ذلك هو ان كل شيء حاضر وشايف وعارف وكيكتبوا منتخبين قدام عينينا. تيقول لك النصيري ماشي رئيس فريق ديال الكره، راه الفرق ما كايناش في الكره الاخوان، راه الاحزاب السياسيه اللي كتحترم راسها راه عباره كدير فرق، وهاد الفرق كيكون عندها رؤساء وتكون عندها مسؤولين. ماشي كل واحد تيكون معاه، الا عندي حزب انا كنتفق مع الحزب ديالي كيفما كان في السراء والضراء، ماشي كل واحد كيبقى يهضر على داكشي اللي بغا هو. انا مع اليوم معاك، انا مع الحزب انا ما معاش، وكيبدلوا البلاد، كيبدلوا الاحزاب السياسيه كيبدلوا البلاد ديالهم. حنا هادشي ما عندناش ولله الحمد. فبالتالي المشكل اللي تخلق في الاول السبب ديالو هو سعيد نصيري، وبمعنى اخر انا كنت اذا كنا نرجعوا نقولها ما كانش راشد. المؤمن اذا وعد اوفى، كان غيكون تحالف وكان غيكون ربما احسن من هذه الامور. غتكون مشاكل وكان غيكون احسن، على الاقل كانت هذيك الرئيسه غتبقى شي في كتافها. ممكن كنقول انا كاين شي وحده ما كاينش وغنختلفوا، هادشي ما تعنيش ان المكتب كاين راه كنختلفوا، كيف قالت سي جهاد حنا دائما نختلف، ولكن في الاخر كنتناقشوا في مكتب وكنناقشوا الامور اللي ممكن نناقشوها. ماشي جميع الامور اللي يمكن مناقشتهم مع الرئاسه. النظام الرئاسي عندنا في المغرب في القانون هو نظام رئاسي بشكل كبير،
ما غيمكنش صغيره وكبيره الرئيسه غادي توجد اليوم خلال ولكن كاين امور معروفه اللي خاصها تدار. خاص يكون برنامج عمل، خاص يكون نواب عندهم تفويضات ويتحملوا مسؤوليتهم في التفويضات ديالهم. الا كان فعلا واحد المشكل ديال عدم الثقه، والا كان اصلا التحالف في بدايته ما بقاش دار تحالف بواحد الطريقه. حنا جاتنا اخبار اللي وصلوا فيها منتخبين اللي دوزوا رئاسه سابقه كيطلبوا بس الديور باش يدوزوا في هذا المجلس، وملي دازوا ولاو دابا دايرين هاد الامور عادي. حنا كنشوفوا هذه هي النتيجه الحقيقه. المخاض اللي تيكون بهذا الشكل هذه النتيجه النهائيه ديالو، فبالتالي لا ناسف عليه. اللي كنتاسفوا عليه حاجه وحده والله العظيم تنقول لهم من هذا المنبر، واللي باقي خلينا كنجي لحد الساعه الثورات هو الحق على ان نحاول نحقوا شي حاجه لهاد الناس العباد الله اللي ما نقدروا نفروا المواطن. ولكن حد الساعه راه باقي غير الهضره الخاويه بشعار المواطن. ما كاينش شي حاجه ديال المواطن بشعار المواطن. نقطة أخرى الإخوان الكرام، هذا المشكل ديال الدور أين الحقوق النقطة اللي طرحت هي نقطة مهمة فعلا، ولكن راه بحال النقطة اللي كنتكلموا عليها ديال المساجد راه حتى هي ماشي في الاختصاص ديال مقاطعة البيوت، راه خصها الجماعة الدار البيضاء كاينة الوكالة الحضارية. حنا الدور ديالنا تداولي كنعطيو مقترحات كيف ممكن في النقطة فعلا ديال المساجد ما فيها عيب نجوبها في وقت آخر ومجموعة من النقاط اللي كنتكلموا عليها تداولية. التداول ما يخسر ما يخصنا والو، نقدروا نتداولوا وكيبقى القرار الأول من الآخر، المكتب أولا والرئيس أخيرا، وكل واحد يتحمل مسؤوليته السياسية والتاريخ يسجل ولا زالت تسجل. الأمور غتبقى حالها وفعلا كيديروا شي ناس كيطلبوا من الرئيس يدير التكوين، راه التكوين خاصو يديرو جميع حنا كلنا غنبقاو نديروه. غنبقاو حنا كلنا كنتكونوا لأن حتى واحد ما كيعرفش كل ذي علم عليم. وحنا باش كنا منتخب من جداد كنا كنسمعوا بزاف كنحاولوا نتعلموا. كنت انا باقا صغيره كنت كنغوت شويه وكنضرب مع شي منتخبين راه كيعرفوني الحاضرين معنا، ولكن الحاجه اللي ما عنديش فيها علم وبقى ما عرفاش قانونيا ما كنهضرش فيها. فعلا الاحسن انه واحد المستوى ديال الحوار ما كيبقاش حتى القانون مضبوطش وكيتطلب منا تدخلوا يبدلوا القانون. ما زلنا كنلعبوا بالقانون كيف بغينا. نقطه اخيره بغيت نتكلم عليها، انا بالغ الى علمي انه بالنسبه للاسواق كاين واحد المنتخب عنده هذا التكليف ديال هذه الاسواق. انا ما عرفتش واش عنده تكليف بمهمه، لا انا حيت الامور خاصها مزيان تكون بالعكس. انا السيد عارف انه يقدر يخدم غير مزيان تكون تكليف مهم، لان حسب القانون الماده 66 من النظام القانوني 113 كيتكلم على انه يمنع على كل عضو مزيان في مجلس من اعضاء مجلس الجماعه باستثناء الرئيس والنواب ان يمارس خارج دوره التداولي داخل المجلس او اللجان التابعه له المهام الاداريه للجماعه، او ان يوقع الوثائق الاداريه، او ان يدير او يدخل في تدبير مصالح الجماعه. اذا ما كانت واحد التكليف بمهمه موقع من الرئيسه او لاعب او هو نائب عند التسويق، فانا الامور القانونيه مزيان تقولها باش ما تكونش واحد النقطه اخرى اللي مستقبلا نعاودوا نتناقشوا عليها ونضيفوا على النقطه ديال 120,000 درهم ومجموعه من الامور التسويق. شكرا. ما عنديش والله السيده رئيسه تكليف مهمه. تفضل السي. ما تدخل لا تفضل لا ماشي مشكل ما خاص الدرس شكرا اخي عزيز عليك يا اخوان. اولا كنشكر الجميع وكنتمنى بانهم يتجاوزوا بعض المسائل اللي كتطرح، لانه هذا تعتبر المسائل صحيه. علاش؟ لان كتجعلنا اننا نصحوا بعض المسائل وبعض المفاهيم وبعض الاقوال اللي كتخرج ربما عن انفعال او ربما عن سوء نيه او عدم فهم. غادي نلخص التدخل ديالي في واحد 3 ديال النقاط اللي كنعتبروها داس مبكره وخصها التوضيح، وهو فيما يخص الاستقاله ديال الاعضاء ديال المكتب. الاستقاله ديال الاعضاء ديال المكتب وارده مع الرئيس. كنظن بانه المكتب من الاخير لا يعتذر في شيء، وانما ربما انا اقولها بكل صراحه انه الفهم ديال الرئيسه بانه وبعض الاخوان اللي قالوها الان بانه
المقاطعه نظام رئاسي 100%. خطا، ما كاينش. القانون كيتحدث على السير الجماعي التشاركي، ولا كان شي واحد الان عنده هذه المساله ديال انه نظام رئاسي 100%، ما كاينش نحضروا كاع كاملين. كان المشرع يدير واحد جوج الناس ولا رئيسه وحده ويخليها تسير، بمعنى انه النظام الرئاسي في المخيله ديالو ولا اساس له قانوني. هذا من جانب. من جانب ثاني انه